السلام عليكم الكراغلة، ديروا abonner وبارطاجيو ولا نجبد الحجرة لي خرج على سطر نعطيه، وأنتم المراركة ما تنساوش تنشروا الفيديو ديال عمكم تبون. اجي اجي خالد، اجي القسطاش العابط، اجي الطاسيله تاع السواليك، اجي العابط، اجي العابط. قريتي داك التصريح ديال وزير المجاهدين ديالكم؟ تزادوا 16000 مجاهد. فين كانوا 16000 مجاهد؟ من 62 ل 2024 شحال من سنة خالد العابط البسطاشي العابط؟ مازال عندك الوجه دخل عند سعيد برنوس يعطيك كيه وداير بيسطاشي عاد مازال كتبسط عاد. 16000 62 شحال اخوتي؟ شحال 48 62 كذا كذا، شحال هي 60 سنة 62، شحال 62 سنة عاد بانوا مجاهدين جداد. شحال عندهم من عام؟ يعني المجاهد داك الوقيته يعني الكبير، يعني لا كان صغير صغير شاب شاب عنده 16 سنة، 16 سنة زائد 62 نقولوا حنا مراهق، يعني كان كيضرب بالحجر، فهمتي؟ اما 16 ما عنده ما يدير، 16 يلاه يضرب بالحجر. 16 سنة زائد هادوك راه كل مرة كيتزادوا 7 8 مليون، كانوا مليون ورجعوا مليون ونص، رجعوا 5 مليون، رجعوا 11 مليون. هادوك الشهداء بوحدهم هادوك نقولوا كيلقاو بحال داكشي تاع الاثار، كل مرة كيلقاوهم، كل مرة نقولوا الناس كدير الابحاث على الاركيولوجيا وكذا وهادي، هما كيقلبوا كيلقاو. ما فهمتش انا اخوتي، انا صافي حبس ليا مخي. زيد السي المقفقف القفقافي انني تحسنت مع الرئيس، انا تحسنت الاوضاع والكل كل الكلام. يا استاذ عبد الله، لا تكلمنا على الاقتصاد اخذها الرئيس من عين الاعتبار، تكلمنا على الفلاحة اخذها بعين الاعتبار، تكلمنا على الشباب اش من عين اعتبار؟ الاقتصاد دابا انتم عاطين للجزائري 750,000 درهم، يعني 750 اورو اللي كتعطيوه في العام، ياك؟ مزيان. 750 اورو باش يخرج كياخدها. دايرين بلاطوهات كيناقشوا هاد القضية، قال لك غيحشيوها لنا، قال لك غيمشيو يصرفوها ويديو الاورو ويدخل لتونس يشرب قهوة ويرجع ويبيعها في السكوار. هادي دولة هادي. قولوا لي دابا احلى موف، مرحبا بنت عمي مرحبا. قولوا لي الله يرحم لكم الوالدين، واش هادي دولة خايفة من المواطن يدي معاه 750 الاورو يدخل لتونس؟ ايوا سدوا على تونس. راه داكشي علاش سديتو على المغرب. نقسم لكم الله العلي العظيم، اقسم بالله العلي العظيم، الى السد ديال الحدود مع المغرب الى خايفين تشرشم لكم الاقتصاد، غيتشرشم تشرشيم. غيتشرشم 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 عرفتي الجزائر غادي غتشرشم. داكشي علاش راه ساده الدولة اللي دولة ما خايفاش اصاحبي، عندها العملة الصعبة وكذا وهادي. حنا كيعطيونا 10 المليون صاحبي، الحق في 10 المليون المغربي، يعني 10000 ديال الاورو، 10000 نتاع الاورو صرف ابن عمي. وما كنصرفوش حنا، ما كنمشيوش للبنكه والصراف وكذا، كتعطالك في carte guichet، كتمشي للبنكه كيديروا لك داك ال dotation، كتمشي ديري بالباب. انتوما مازال عايشين في الوقت ديال سير المكتب ديال البنكه ديال البنك المركزي ولا داك الشيء، صراف. هي شحال عندك الحق في العام كامل؟ 750 اورو. وهذيك 750 اورو خايفين من الجزائريين يدخلوا لتونس ويرجعوا ويحشوها لكم يبيعوها في السكوار. بري الدولة، بري الاقتصاد، بري النظام، بري يا ودي الدولة اللي باقي فيها square. قالت لك دولة وعندنا الاحتياطي نتاع العملة الصعبة 80 المليار اكثر من المروك. زيد العبيط، زيد زيد زيد. اخذها بالعين الاعتبار. درك انت احنا ما علينا الا باقتراحاتنا وكاع نعاونوا هذا الرجل ونعاونوا حتى اي مسؤول تاعنا لتحسين الوضعية. احنا اللي ماناش عندما تكون حاجة غير ماهيش على الصواب اللي يخدموا عليها تكون، احنا على كل حال الناس هذه راهي تخدم، احنا ما يلزمش يكون، وخاصة في الوقت هذا الجزائر مهدده، لازم نديروا يد في اليد. عاود عاود، لا هذه معاوده ولا ايه؟ كنعاودوا من الاول. هاد الناس اللي تزعجهم الاستقرار هما مالفين في اكثر اللي خايفين من اللي عندهم فساد، اللي عندهم هذا الشعب تاعنا نعرفوا بعضنا بعض كجزائريين شكون هو. على الانسان كيما يكون لا خايف لا ما يخافش. والناس هذو اللي يتكلموا، لان الجزائر اليوم اولا مش سهل من 2019 حتى 2021 ونحن كنا في ازمة اقتصادية، ازمة كذا. درك الرئيس هذا وانت بالتعهدات تاعو وعنده كلام، الكلام تاعو مع الصحفيين كلام تاع الشعب، وحتى ولد الشعب، ولد الشعب راه هكا كيديروا لها هكا دغدغ دغدغ ليا شعيبه، دغدغ ليا شعيبه، دغدغ ليا المبرده، قول له كدا راه ولد الشعب كيتكلم معنا باللغة تاع الشعب، اذا فهو مزيان حلال، رئيس حلال. زيد الشعب يسمع له، الشعب اللغة البسيطة، اللغة بسيطة مع الشعب، تقول راه عايش في وسطهم يتكلم. شتي داكشي اللي قلت ذاك المرة كتقولوا ابرنوس لا شي وحدين، يعني يكفي انك تقول للمبردع داك الشيء اللي بغى يسمع بداك الطريقة وداك الشعبوية وداك البساطة، يحس بانك عايش معاه، واخا انت راك عايش في قصر المراديه، فهمتي؟ ولادك نعم زيك شي راه في فرنسا وكذا والفلوس، سلام لطيفة مرحبا بتاعك والحبه وكذا ودا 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 ودا، لا هو كيحس بانك عايش معاه، انت راك في خنشله ما لاقي ما تشرب، ولا في وهران ولا في مغنيه. انا من جانب ندور في الشارع وكاع نسمع كيف يتكلموا على الرئيس، وخاصة سالتك على الدوائر التي يزعجها. سنعود الى الرئيس. كاين ابواق ياسر، كاين ابواق تاع خارجيا داخليا الامور اعتقد الى حد كبير الامور. شوف ابواق، ساعود الى استاذ، ابواق اللي في الخارج يتكلموا لانهم ما يزيد لنا ما يزيدوش. دروك ولينا احنا. وعلاش راكم تجبدوه؟ علاش راكم تجبدوه هاد الابواق هادو نتاع الخارج؟ تالف مسكين، تالفين الخوف، الاسئلة تالف، ما عارفين اش يقولوا. دابا هما فين جاهم السكريبت هضروا في هذا الموضوع هذا، وإياكم قولوا بان الاوضاع كذا، قالوا لهم قولوا بان الاوضاع مزيانه، هما قالوا لهم الاوضاع مهددة ومستهدفه وكذا. سلوى الله يكبر بك وتعمل الله يحفظك، شكرا سلوى، شكرا. مرعودين مرعودين. خلوا الشعب تاعنا ونسمعوا، احنا لا يجوا يسمعوا في الشعب، ما نروحش نسمع الابواق هادو تاع الخارج. انا نقولها بكل صراحة، انا ماشي هما اللي كانوا معارضين اكثر مني، باه يجيو اكثر معارضة وشراسه منهم. نعم انا اكثر من هادو، بصح اليوم في الداخل الجزائري والداخل انا ما كنتش نعارض من الخارج، ولكن على اليوم راني في وسط الشعب. اش غتعارض دابا انت؟ ما فهمتش دابا انت كنت معارض عليها زيغ، انت ما عندكم لا معارضة لا حكومة لا اله والله الا باز داك الجزائريين اللي بعقلهم كي كديروا تحملوا هادو، اقسم بالله العلي العظيم باز. زكروت شتي زكروت، انا وليت نفهمو. زكر عندهم واحد كيدير المحتوى، المهم تحياتي واحترامي له زكروت، كيبقى زكروت، المهم السيد واضح مع الناس. زكروت ما باش تفهمو خصك فهمتي. انا وليت كنفهم زكروت، انا وليت كنفهمو، وهادو ما نفهموش. وني شوف لانه صعب الوضعية، كاين بعض الوعود والتعهدات مازالت ما تنفذش، الواحد ما يكذبش مازال. وانا كي كنت جاي قال تمرست التحلية ديال مليار و300 مليون متر مكعب، مزرعة الحليب، الاكتفاء الذاتي العام الجاي قال لك ما تسميتوش، ما تستوردوش القمح والزرع الحبوب، هادو. غير الله اعلم، غار جبيلات راهم حاصلين واحد الحصله ديال حاصلين في داك غار جبيلات ديال جدك، وحاحط الحصله، حاصلين واحد الحصله ما فيهاش. راك فرحان؟ ماشي غير نفرحو صافي. تدبير قاتلك لعب معاه جولة. بلاتي نشوف، ما كتبانليش هنايا تدبيرت، ما خرجاليش. ها هي كي غندير le créateur live est en live avec des invités. قول طيح les invités، ما يمكنش تجوله هي عندها الاخوان. قولوا لها تنزل les invités باش نصيفط لها الجولة. ايوا طلع الناس وكتقولوا لها تهبط الناس باش ندير معاها الجولة. يلا قول لها هبطي الناس وتصيفط لي invitation. ولا انا قال له انا مش فرحان، انا شمتان. والله العظيم بالله قال لك كنت فرحان. انا ماشي اللي فرحان، انا فرحان وشمتان بجوج، فرحان وشمتان يا جدك. المهم في انتظار الاخت زينب تتبيرت، يبدو انها في اهلا ياسين، اهلا اهلا انيس. واش شفتوا شحال ديال المجاهدين زادوا عندكم؟ ولا زادوا عندكم 16000 مجاهد جداد. يلاه نفتحوا شي live شوفوا الناس 16000 فين كانوا، واش كانوا كيديروا. حكي لينا على غار جبيلات. غار جبيلات ابن عمي صافي حصله، واش من حصله غيبقاو يبيعوا داكشي. لا كان غيجيبوا الحديد، اش من عام الله اعلم غيخرجوا الحديد. مثلا قضيب الحديد كيتقام 100 درهم، غيتقام عليهم هما ب 500 درهم ويبيعوه ب 100 درهم، غيبيعوه ب 400 درهم ديال الخسارة. غير باش ما يبانوش بانهم خسروا في l'affaire. غير زكاره في المروك، فهمتي؟ الاقتصاد ديالهم غادي يحبس حبسه وحده، داكشي كاع اللي عندهم غيخسروا على غار جبيلات. تدبيرت راني قلت لكم راه عندها les invités، تهبط les invités نصيفط لها invitation ولا تصيفط لي هي.